An dieser Tankstelle soll der 6-Jährige gestern um 17:40 Uhr gesehen worden sein. ده حتى ماليشهم كلاي زي دويلهم غير زيلا حنت سريتي حدا بعد الماكينه ابيزلا اوريدو نزقال عري لهم متصويلاتهم كيدهم غير استيل ابيزلا ما تي مخلبات مالتيو مخلبات انتي ناتو شتار يبو مدو ابو هو ابيزلا كم يلو ابيزلا الله يلم ابو حمانت كيدون يرو مسقط انا حدا بقرب ازفلت اسبالو خمس راي بحالالو مسلكو تمالكو خمس يلوم دويلهم غن تايموني او خيدهم تي مخلبات كون كم زبالكوها شتا رخيبو مالو تاثر مالتي إذا تريوا زلهم أير أويرو فايتا تبهال نهتسان باولوس أمن ندايا توافيرا زلا لما عنتيا جميراتو أفايلبورغ تكبابي بملؤو بنيرحقات كاميران قالن داقبرو يسألوا اللو أمد لايم توافيرهم زلو سلام كبرات خاتاتلت مدبي أبزلخمو سلامكم بزح مباركسنا لهم عنت مدبي كمزي أبزار السن أبز فيديون تكاتاتلو زلخم استفلالي مدبات حيزلكم مسئلخو اتحاد بزعبا هتسان باولوس كخون كله اتخال ايكا بزعبا بوليتيكا هاجرنا كمون ناي غربابت هاجرنا زبهال زلو بفلايد ما بزي بزعبا أول سعيد استزاربو مالتي زبهال زلو حيزلكم مسئلخو هزبي زبلو زلو خمس زلو حيزلكم مسئلخو قدم جن بناي هتسان باولوس نجمر هتسان باولوس أبزن ريو زلنا تانكشتله ويكا ناي ندادي بوتا أبقو ترائيو إيو زبهال زلو جن ترائيو تباهيلنبر زخونة جبت زلو نجر أي ترخبن توم بوليسون بغتا بقولت أف نابتو بوتا كيدم نيرم والحاده كرخبو أي كألون كرهبو أي كألون كسابزا ساعات زي أمالتي أبعل أصلا كم أون أب فيتسلا ترائيو تباهيلو نيرو إذن أصلا أون فيتسلا زبهلا طغان أبزبوتا زخاء ترائيو يبهلا له مالتي ترائيو يمزبلو جنبر ولا حدا يجبط نهجر ويكا السم خانوجن استفلت أنجر يلن اتما خالب جن شتاناتو أبقو كم زرخبو يو زريكا زخاء أزيو دسبل تسفايو مالت تسفا علو مالتيو تسفا نقبر دما أب حاتير جزي مستعنو مس ملو هلاونتو صبو سمع كنسمع دما تسفا نقبر مالتيو سدرابيت أب كمي عينت كونتات كم زلو يتأفقنا أيبلني نحنا خمان معرخن دي تشاقلنا تشجرنا كم زلنا نريقول لنا مالتي بقى طعم زينا انت سمعنا الناسي تسئلنا بقى انا ناي باولوس قداينا نخيد سلازي بحفشاقن كبراتي حوات ازام نريقهم زلناون بأزيو تكنيكاوي زخونة مالت أزيو دسبل بزح مسارحيتات يزولهم نايرحو كاميرا زرقي يزولهم ازام جروب زي ام دما كبراتي حوات بولنتنهم يحقوزو خمزالو يوم زقلت زلو زيوم جروب زيوم ويكا زوم تكالي زيوم دما هلب دنيا زبهالو كمزا عينة زطافو سبات هتصاون تقل اندهراليوم يحقوز يوم اب ساعات زخاب بولنتنوم يحقوز اللو سلازي بسخالنا متن كلاتناون كنحجز انفورميشن اكيمنا خا نبوليس كنحبر كمزلنا نمنتاي رئيم سبلو كاميرا زي سؤالو نمنتاي بوليس كسابز مت زي حزو كسابز ساعات زي حتى يخوين نزلون عاي بزيادة جن اي فولوتون كمزدلو زلو قلي زبال بحافشا جن زقابير عملاخ مس هتسام باولوس يخون كسابزا ساعات زي اجن اي ترخبنا اللو بستخالو متأنجن بقى كميزبولو وتهدراتن قلن عطواتن يوم اب ساعات زي زدليو زلو مالتيو بناي وتهدرات هليكوبتراتن جيتن جيروم يوم زدليو زلو نعمنت ازا اويرو فايتا تبل زلا بقى جيرومون كدليو مخانو حبيرو مالو اوريدي كلو تي مدلاي جميرو مالو اب استفالالي سكرين اب اوتوبان دي ولا تكالات كم تتمال زنغركم لعل 13,000 زخونا سكرينات دما كم زناي فيربون عينت كم زتأفأ مسئلو مس قطري تليفون ناي بوليس يحبرو لو سلازي زقابير املاخ مسؤم يخون ناي بحقي تسفاي قبرا حاتير جزي خا كركب باولوس حاونا ويكا هتسام باولوس ودنا مالتي ناي بحقي نتوم سدرا خا زقابير املاخ مسؤم يخون بقى زقابير املاخ طعم يسمعيهم ولادهم اب حاتير جزي نابيتهم كمص دما تسفاي قبر اتي نهتسان ولادنا باولوس نمد لاي دما كساب عربي
كم زقصل جليصم زلو بحفشا ግን ኩላትና ብጸሎት ንሐግዚና ብስተኻለና መጠኑን አበ ከባቢና ብፍላይ አበ ሄሰን ዘለና ድማ ክንደሊ ክንክእል ኣለና ብምልና አሜዲያ ንነጥፍ ድማ ፕሊስ ሸር ንግበሮ ፕሊስ ስእልታቱ እንዳለጠፍና ሸር ንግበሮ ኩብራትዋ በጃኹም አነ ዚያ ክብል ዝደሊ ዝጋቢር አምላኽ ሙሱ ይኹን ነቶም ጀርመናውያን ድማ ናይ በሐቂ ክነመስግኖም ይግብአና እዩ ምክንያቱ ዝከአሎም ነገር ይጽዕርዮም ዘለው ሓደ ክልተ ሓበሻ ይሕዋትና ክላ ሓንቲ ጎብርኔም ገለ ዝብል አሎ እዚ ግን ጌጋ ርዲኢትዩ ክብል ዝደሊ ብዝያዳ ግን ሓገዝ ናይ ቤተሰብ ድኾነ ነገር እንዳሕርሃሊ ድማ እስከ ንሶም ወጽዮም ወይ ከዓ ድኾነ ሓበሬታ እንዳሕር ሰሚዕናውን ክንሕግዞም ከም ዘለና ኣብጎኖም ክንከውን ከም ዘለና በዝጋጣምዚ ኣጆኹም ክንብሎም ከም ዘለና ይኽገልጽ ዝደሊ ኣብ ሓጺር ግዜ ድምጺ ውላዶም ወይ ከዓ ዳሃይ ውላዶም ወይ ከዓ ህፃን ጳውሎስ ናብ ቤቱ ዝመጸላ ናብታ ማሞቅ ቤቱ ዝመጸላ ግዜ ሓጻር ክትከውን ናብ አምላኽና ጸሎት ንግበር zur Suche nach dem 6-jährigen Paulus. Wie wir erfahren haben und die Polizei mitgeteilt hat, wird am frühen Nachmittag über Weilburg ein Eurofighter der Bundeswehr fliegen. Der Eurofighter der Bundeswehr ist mit einer speziellen Aufklärungstechnik ausgestattet, dem sogenannten Recce-Light-System. Dieses System wird auch im Bereich von Auslandseinsätzen eingesetzt. Es sind hochauflösende Kameras und Techniken an Bord, die die großflächige, die breite Suche in und um Weilburg nochmal unterstützen werden. Das Ganze geht zurück auf ein sogenanntes Amtshilfeersuchen, was das Hessische Ministerium des Innern an die Bundeswehr gestellt hat, auf Betreiben des Polizeipräsidiums Westhessen. Deswegen die Information, wie gesagt, heute am frühen Nachmittag wird ein Eurofighter mit dieser Technik Weilburg überfliegen. Ich möchte mich ganz herzlich bedanken an der Stelle. Ganz herzlichen Dank an die Bundeswehr für diese hochprofessionelle, aber auch intensive Unterstützung, die deutlich macht, mit welchen Mitteln und Wegen die Polizei nach Paulus sucht. شعبي أسي نتم مرحتسي أب تستج كنا ريح مالهم تستج تريو أب تلفزيون قلت تريو قال يهم بيت فلتو أو ينا فيتني بعد سياس بدم ولا مقالين جرنا اللي بمات فينا لهم يا so وعيت حسوت استاري هذي تفلتوني هم كم تاريخ أنا حكم قال يا أول يا واحد تبالكوا جنسايد تግራይ ተቃይምና ሻዕቢያ ተቃይምና አብይ ተቃይምና ትግራይ ተፈጸመ አብጎንኩም ኮፊና ነርና ሕዝኩ ይጋበዝ ዘለው ካብስ በራ ይጋበዝ ዘለው ኢሎም ዘጉርዑ ኤርትራውያን ውላሎ ፍላይ ሚዲያ ዘለው የጉርዑ እዮም ዘለው እንታይ ይጉርዓሎ አጉርዓናን ኮንና ና አብይ ሐመድ ከይዶ ተጋቢዘ በደንብ ተዝናን የመጽም ንሕና ዝሃለጽና ያ ኢትዮጵያ ታና ዝሃለጽና ኢትዮጵያ ከይዳ አብይ ጀኖሳይድ ይፈጸመን ናሳተው ድማ መሰለም ይኩ او خيد ናትናሽም ክላ ተላዓይሉ ይለው የጉሪያ ሳተኩም በአካል ከይደም ይኩ በአካል ሳንሕና ግን ሹሞም ተጸውዕ ተባይሉ አታማዓት ወርደት ይዚ አታም ትምርት የለን ዲ ብስሩ ንስታይ መንባብ የለን ዲ ዝባሃል ዘይባሃል አይፍለን ዲ ፍለኩ አለው እኮ ዝኮ እንታይ ይባሃል መሰል ደቅ ሰባ ዝባሃል አነ እንታይ ገረ ንስኻ ታገሩ ዝባሃል ንስኻ ቁኑዕ ኢኻ ናትካ ዓላማ ቁኑዕ እዩ ንስኻ ተቃላሳ ኢኻ ተኻሊ ግን ማይነው ነገለ መሸቀጥ ዩቲዩብ ስለዝኾነ ስና ንሓልፈ ኢና ብዝኾነ ግን ናይ ጌታቸው ክልተ ዓመት ሙሉ ይራኸብ ነይሩ ተለስ ሓደ ሰብ ካብቶም ደገፍቲ ኢና ዝብሉ እሺ ይገበርዋ ብሱል ከም ቶፒክ ይገበርዋ ጌቹን ምታርኪም ካና ከመይ ጌርካ ኸም ጌርካ ኢሎም አይወልዋ እሺ ለብስተ ቢለው ወጽጥ አይዋጽኩም እንሱ አይዋጽ ናይ ፕሪንሲፕል ሰሙኻን ጽቦይ የዋጽካ ትትድግፈውን ዕወተልካ ጌታቸው ቁዕወት ነይሩ በፕሪንሲፕል ተድርግፎ በመስከተ ተድርግፎ መተዓወተልኩ ብዙሕ ደጋፍ መጥረይ ብዙሕ ከመይድና ደግፍና ከመይ ክሻዕ ክንደይና ደግፍና ሚዲያ እዚ ከመይ ደግፉ ኣነ ከመይ ደግፈዮ ክንደይ ግዜ በዚህ ላይ ተቋና በጽፍዕና ተቋና ከመይ ገና ደግፍና አውዚ አይኮነ ከመይ ኮነ ነገራት حساب بالمسكالينا نوينا يشعو نو نوينا يشعو اوكي قال يوم يوحد تبالكو جنسايد تግራይ ተቃይምና ሻዕቢያ ተቃይምና አብይ ተቃይምና ትግራይ ተፈጸመ አብጎንኩም ኮፊና ኣብዚ ኸይድ ዘሎ ኣነ ተቃውሞ ኣለኒ ቀዳማይ ጸለመ ይኹን ዘለፋ ኣብ ልዕሊ በርገድ ንሓመዱ ደው ይበል ካብ ውሽጢ ዓዲ ዝመጽእ ዘሎ ይኹን ብሓደ ክልተ ከም በዓል ዝሓውና ይኹን
ደዋብልዎ ተኸድዎ ዘለኹም ከይዲ ዳግም ጠመተ ግበሩሉ ኢኹም ትማሊ 360 ዲግሪ ተኸቢብና ተዛራሪዮም ክጭፍጭፉና ከለው ኩሉ ንጥፍኣትና ክእውጅ ከሎ እቲ እንኮ ሓወይ ህዝብ ትግራይ ንሓወይ ተዛራሪዮም የጥፍእዎ ኣለዉ ኢሉ መፂኡ ኣብ ጎንና ደው ዝበለ ቃል ብተግባር ዘርአየ እንኮ ዝደላይ ፍትሒ በርገን ሓሞዲ እዚ ከይትርስዕዎ ዝርሳዕም ኣይኮነን ታሪክ ካብ ወለዶ ንወለዶ ዝመሓላለፍ ታሪክ እዩ ባዕንስኻውን ጽቡቕ ጌርካ ትፈልጦ ኢኻ ኣብ ጽንኩር እዋን መን ይሓዊ ኮይንካ መን ይደጋፍ ኮይንካ መን ይኣጆኻ ኢልካ ኣጽቢቕኩም ትፈልጡ ኢኹም ንምንታይ ከጭከጭ ብለኩም ኣነ ብለኩም ኣለኹ ደብረጽዮን ሕወሓት ብለኩም ኣለኹ እዞም ደብረጽዮን ድመርሖም ናይ ሕወሓት አንጻር አብይ ጉስጉስ እንድሕር ኮይኖም አንጻር አብይ ውግእ ኩናት ይፈጥሩ እንድሕር ኮይኖም አነ አብጎኒ ደብረጽዮን ኣለኹ አብጎኒ ፈትለ ወርቅ ኣለኹ አብጎኒኻ ኩሎም ቶም ናይ ሕወሓት አንጻር መንግስቲ ኢትዮጵያ ወይን እዚ አመሓዳሪ ናይ አዲስ አበባ ጠቅላይ ሚኒስተር ናይ ኢትዮጵያ ደይኮነ ጠቅላይ ሚኒስተር ናይ አዲስ አበባ ደለሰብ እንድሕር አንጻሩ ይጉስጉሱ ኮይኖም ትግራይ ወይን ካ ደብረጽዮን ይዕወት ደይብለሉ ምክንያት የለን ትግራይ አነ እንድሕር ደብረጽዮን ሰራዊቱ አልዒሉ አንጻር አብይ ዋጋ እንድሕር ኮይኑ አነ ደብረጽዮን ይዕወት ክብል ደብረጽዮን ክዕወት ይብል أول سعيد أسمع أخوين أوعيت غيره إرتراوي يوتيوبر جن قطب الوم بحنت أجندة شكرا أخو سخلكم باري الومس شكرا ذي كويس كان الحمامات ونصي خلا إذا أسمنا ثاو أنا وعلم أجندة اللوبس أجمع ولا ناتو أجندة جن كل تعامت مولس يرخبني رأي علي كل كاتر له what do you mean إذا حتى ودو بوليت كايلا أبتغري قال له يلا نكو ونات حتى تفعل بيتنا حتى تفعل سخون أكل حتى تفعل قلة سواد حتى تفعل أي حتى كيتشوا ستي تعرفي كذا مرحنا تاجر الله ماشي بك اتخالق برجنا حمدو أديس أبا خيرهم أخيبا يكبروا مقالة متأم أخيبا يكبروا سومال كيدهم أخيبا يكبروا إذا ود بزي فتح زد اللي زلوا ود بسلا زخونة أليانس كخونهم الزخ المنجستي by any means flexible كوينو ناي مسرح ملو مسل اللوي ملو مسل اتقوم كختك أومو وتخولو زخلكم زنابرة من قدي كم توم كالقط أبدمنا إيد انتزهلوهم كم توم كالقط أبدقو خينهم زت أقعزنا بربلوهم شفوهم مساخومينا تدميرنا إينا كتقوم تلو زولون تزخونون يرم كاو عينت من كساس ود من تزخون نيرو كم يجير كحج دسا مسيخة أخيبا تجبر اللخا مريتك وعدو بطاطي لكم كتقاوموا ما تعملكم نيرو كزلفوهم كزنطلوهم ما تعملكم نيرو كل سم دقفكم نيرو في رسحنا كنا إلى سملاش توم زلعتم زخات زخفت ودو أول علينا زنا ورسل نويانا نصرف لهم هناك جذب كركب هناك حمامات يتراون سلزم زعنا كلا عين قركاني ويانا عرنا سلزم هذا نوتري يتراف قرطة دلو أبي يترع أبي بعد ما خيري متواضعكم حنقول لهم شينكم نزي أفتن سولوز عفاف سولوز رسح يتراون زفرة أبون إسرائيل زحلنا كم بعل لا تنايل اسمه ناش كبرو أبزياد شيء دوم لا يسمعكم نير أتقبل كابوكوان سلزي يتراوي لبخ حسب كسب كابل خوصا إذا هاجر نزياتهم عوالد يوم غريب قالوا نزياتهم جن كام نيمانم تجراوي دم ناتسايو الصوت راي ديكونا واغا خمان كفيلو مليو مسانا نفلطهم حواتنا محازوتنا كندبنتا واغا خم زخفلو بعلاتنا ينا نفلطو بسدروهم ببيتسوهم بمتعبيتهم بحواتهم كبيد واغا خفيلهم نمنتا اخوم ابغون وصح حزب الدويلكم قدفوهم يصنعوا تخبلون كله ولا حويدا ايخون بر نعماتي احلف ازهب ابغون نعماتي دوايب نيزبلو انكو حقنياتات ودب سلازخونو انت تخلو كدغفوهم يخمان زغباكم نيرو ابغونم كينكم كتباراتو اومي زغباكم نيرو هشتا بمجمريا كم يحضركم كلكم دق يلا شكرناتات كم اون تقارواني كم اون امحرو اوكي انا بس دقات امي لبنا سلت ملوقنا طم قريتات وصيلها تزاري بناينا نفس وكف كأني نفس وكف إرتراوخا مس
تليني دي ولا مش تليني خنصرحنا مستبحلة دوم تطو ديولو إرتراوي يلا أوكي لبنا مستفقنا خاني رويحوس عيد الفطر نبل لنا مسيلنا تغطلت امنت اسلمنا انقع نبعيد الفطر ابصحكم تغطلتي امنت كريستنا سقام نبل سقام ملحسنا دطفعنا لبنا دفئنا مالتي حجي بتتقبر جيجا دقيمة دقاقيمة انقع نبعيد عيد الفطر ابصحكم نتم تغطلتي امنت اسلمنا كبلكم يعري مالتي كاب اجري ملحس عنقف لدخونه اجميلان تجنجله مع عنقف نيرو لبنا دفعلنا دبولا ودقنا سلنا نري مالتي سلازي انكو عنا بعيد الفطر ابصحكم تغتلتي امنه اسلمنا انكو صبنو قام كفتلكم نعنا امنه كريستنا خاني صمولو قام فتحو نفتا افاسغانا بسلام يبصحنا مالتي بقوانوت اوغشتنا اتو نارجع حقوس بهجرة ونت زيد درادر كتصرف أجوخايكم حجخاني نحمدو كهرم أجوخات راي يكون زلع على بوتاتو هايبو تزلع على حلفنا ويانا تجراي أبو وصاي زلع على ناي ميديا زنبرو أنصارنا أنصار إكراونتنا أنصار متكلنا أسمع راح تمسوها سرح كسرها مسود دلها تحقق ولا كابز غف النجار يلا كابز غف النجار يلا أنا دبركم على اتقال امبار برجن حمدو أديس أبا خيرهم أخي أبا خاب جبروسي أنا مستزحردني مست الجنوسايد زفت أملي مست ماله قبل الرئيس حواتي كوينو أما أخل تجراي زعلله مسؤ خيد خزتي أتبزلها زي ناي تاريخ سحتاتيو ناي تاريخ سحتات كلوا أبيت أملا مسجن كم عدي قراتي بقى كل عدي قرات دسيلوا في لنا كم عدا قالينو يا كم عدي يا حم بحرام اجتمع عند اللي قال كون صرت هلا نمتى فغرس عيرو قال خبها لنا قنا سي نبازح طرح يا نبازح تاخذ حجي توازينا ابينا ودا تودع يا والله بقى ترديك انا كمان مالي اسرح لكم سي يا اسمع لك برايا ما عاد يا ريا لا سما محرم ترديك انا كسورته بحجي تمرت لين له ديوم بالعيني يسخى ترديك مس مندها مس جمع جامع عدوا قال لي هذا ريا ترديك سوم كتلمنا يوم هم زنا يجيسوا تجورنا يتامن حجي وعجم وريا ايدلم ابا ترى مرا قال بزي لا ريا دي هو مخافيت لعيني دمتي مخنيتي حتغير كا وريا هو مخافي هون كيف تقدرنا ساعه سيتون بس لاني مركب لهم سرعه يا نيتين بين مسعتين اجيها نطلع لهم نطرين اول بتعم تبع من سي دحر اول امريت تግራይ كيدو زعند رسبي امريت تግራይ كيدو جግንነስ ህዝባው ሰራዊት ና ኤርትራ ክሳብ ክንደይ ሓያል ሰራዊትን ብዲሲፕሊን ዝተቀየደ ሰራዊት ምዃኑ አርእዎም እዩ ኸይዱ ምስ ብጾቱ ኮይኑ እንኮ ምስ ቀታሊኦምን ሓራዲኦምን ሲ ከይዶም ግንብሕ ቅንዕ ዝበሉ ተባሂልኩም ናይ ታሪክ ስሕተት ይኹም ክትገብሩ ዳግም ጠመተ ግበርሉ ጽልኢ 30 ገለን ዓመት ዝኾስኮስዎ ጽልኢ ቦቂሉ ሱር ሰዲዱ ኣብ ትግራይ ተራዩ በዓይኒ ተራዩ እዚኣቶም ጽልኢ ዝኹስኩሱ ንጽልኢ ጽቡቕ ገይሮም ደሳውሩ ሎማዓንቲ ከምዚሎም ድሕሪ 5 ሰዓት ይኸውን ወፂኦም ካሊእ ኢሎም መልሓሶም ንዝቕይሩ እቶም ትማሊ ምሳኹም 3-4 ዓመት ዝተጓዓዙ ሓንቲ መዓልቲ ኸማን ቃሎም ዘይቀየሩሲ حاويكم كتوالا دروفتكم كما يجيروا إيو خمان نفسكم جيروا لكم نأول زي كون الشيء من مهاب زجبر بتعمي جيجايو بتعمي جيجايو تبغوني خا فم حرفت سدتات سئلكا كوكول كاز زجبر دحنكم لمود سقعز مهارو جزيه خنموبينا أول جن أولي بقى نعم أول سي نعنا نزوم أب دياسبورا زلنا إرترا
ጽቡቕ ናይ ዜና ምንጪ ኮይኑና ኤርትራ ኣበይናይ ደረጃ ከም ዘላስ ትስእሊ ድህበና ኣወል እዩ ኣነ ብጣዕሚ ኣድማየር ዝገብሮ ብሓፃር ግጥሚ ብፍርቂ ሰዓት በገለ ኤርትራ ኣበይናይ ደረጃ ከም ዘላስ ይነግረና ምንጪ ናይ ሓበሬታ ምዃኑ ክንኣምን ኣለና ኣብዚ ደውን ወዲ ኸይረስ ቅድመ ይስተግረረ ማሻአላህ ማሻአላህ ግን ኣይወርደካ ግን እታ ስእሊ ናይ ብዳሕያ ከይትገብራ اللي لحد يتولد كم قبر يا أخي قبر هذا نايمة لا إثيوبيا أوه تودعنا هاي ترى بقى قبر هذا ولا هتيجي أروح نقد أم ناس ساخد قبر عند عزيزي دمبر كلب بالأول تراك عود تراوي تراك عود تراك عود تراوي كوي تراوي نضحك تراوي نضحك بليز تراوي إينا تراوي نضحك حرز بلا انتيا حرز بلا أروح دي أنا مغلق خيري مغلق خيري خيري أنا أروح دي مغلق خيري كلنا كنا نتفجر مدرسة المدرسة ذا تغيروا أروح أنا أغيره نكسروي لنا كسروي بنغزل بنغزل وش لا تفقيركم وش لا فقر غيركم دمنت كي تفاسسكم مستقاروا سريحكم إرتراوين أنا بزا نفسي تخفى تتطبق الويس وترها قريبة عليتي سلازي اتزتزربة نبمولقكم عسن بيدكم وجدكم حريري ليدلو جين قبل راي تكبر سلدخونه كتقبروا واخم انا هون مسخم بوليتيكا ايفلتني بوليتيكانيا يكونكن جين كما انت ارتراوي رؤيتنا قميتنا ايدا واحد قالنا سلدخونه مالتي هيجي جن بحساب كنسرحينا انت لكم واش لا تفقيركم واش لا فقر غير تزارب تغرينيا هو كبرنا نعرف واش لا قدمكم بلنا شح جزء عسكركم شح جزء ناي زخونه يكون ودب جزءكم جن اتليست نكون اشتيكن دفر ادرتخون كنت ابتخون نكون حلنا هلو كالو سحتات يقوم تفصمو زلهم يزبلكم زلهم انا ناي تاريخ سحتات نولد ولدو زمت سحتات يقوم تفصمو زلهم نبركن حمود يكون نتي زدغفك يكون باني مس مانم يكون مانم ولا كو تزلق تدليخا ناي بعلخا قاوما حسكا ازلق ما مغنيتا غير كان عوما سابيب كادسابا خيدم دو مسا ابي احمد كم زغيرم دو قليل كاد يكون تحت زلق زلكا بقى قنع صعدا غيركا ازلق اصليمكا زليفكا اواريدكا صرافي سانو زلافي سان اصفن ترفنالو دون وري باري قوان حسن سنود قيسون كي تكزل تراك عود تراك عود حريم خادر صلاة سنين أبل قاوة أحاضي أنا تراوي كوي تراوي نضحك حريم خادر صلاة سنين أبل قاوة أحاضي أنا تراوي نضحك بليز تراوي نضحك حرز بلا انتيا عيني وركنا عريخنا جبنا عبتو وجيا سرح الخيا تراك عود تراك عود عبد برتور هو على النار عبتو النار عيكو ذربو تراك عود تراوي كوي عردي شغلة عردي طلبة عيت حبل تراوي نضحك تراوي نضحك بليز تراوي نضحك حرز بلا انتيا حرز بلا اسكا سنس نخيبا ناسي ميك سنس نسخا اول فسي مصي عطين انيدو اول فسي مصيو صوي انيدو خمس خغبر يدو ام زبل تحاغم دو ابزخ اتيك make that make sense نخردنا ولا سي نتولد ولا نخد كردوس سنس نخهبنا سي زخونه نجر تاشو مهاونا نيشتي فينچ خماني
إذا بتقرش I have no words please داقمت أمتها قبارلو think حسابو نجزاو تقمكم تقينو نجزاو روحهم تقينو الصوون كحلفيو كنديكم أجيرهم يوم دحرجن تواريدهم يوم أرك أنا وصيم يوم كندي للدحر نجساتي نبهالتي للدحر حلفتي أشبهم أهلي قوم قال جيرهم أدين جن أرحم وصيم so حسابو ليهم مهان كابشكال عيلكا منا قاي ودي وس عاول الصرفكم منا قاي ودي غدر كمان كابشكال عيلكا مسحب كم نارك ملمان كم حنا ودق بلع ودق بنا قبل ضيوه قال اسكبين ايدي جهلك تقول رقمي تشستها كلوا كم تخم كمسي برفطه بويش تخلاتي رد بهذا لكم عري أسفلت يا غراتي عاول الزرع غراتك هذا عاول الزرع بجعلك خامي شغل قبل كلها انت خمتها قدم تلك على حنير كبنارك غرقت من كلها حيجي قلت كبد خمس ناسي حط تقورو خامي شاس يكسغت نصصي لك هذه هذاك ديد هلكا أروح تخاطر كوزي يعني كوز دكلا كلا كامل كان الله وش تخاطر هذا من الصغار في درس شعبي أكون قدوف شعبيات توزعنا الله ما زيستايل قدوف جوكرنا قدوفنا وهيك لخصص وخلوه معدك ما هو حيكون أو إذا اللي زاد صلالي اللي بسريحك رقب قالت السمعنا أقدمون كواخم زندحر معرق دمت صقين الدم في الساعة دلني رقند حنكاب كون الدم كلمة لما يتقعون أرزمي دياس لزلنا كل قرئينا مالتي ترديكم أنا ماني كايت أنا كنت قتلوا ومدوا ولا قليلة من صدقنا سبب أصلوا مخناتية بالليل إنه كل السب بفقرية أمته دحر حجي ولا قد محجوني لين حزب تبراي سوري I love you so much لناكم هنا حجون مساكم أنا صلقية بالليل ولك أو صلقية بالليل والشيء قبل بهم تحت فتو قبل بهم إرتراويان تجارنسي قبل بهم تفاتيهم تراي نزفقري دبال دلو تقبلوه نبوليتيكا إلكا ديكونه ناي قبل بخا تفقيركا عند حركوينو هو I love you so much نبلكم همزي كريو خلو خسي تقراون الزبسي نابنة الإيلوم يوم نعم حاري انت دا محاض من كاسي متراكا تقراون تخفضل خالتا حامل قال شمسي هو انت كمي تسيب ماس كمي سمع كالو سبحات نقات دبرت ان دبلا كالو توش تخبر بكا انا اكل مامنا كمزي قالت حد لك حنس اختزار متى ما حوست ب سلازي عفت زوبا سلام انت سفنة صبو انت زي سفنة خاني قد ما حجي ناي دكتور أبي رئيكم معكم حجي خات عزبتين أنا خوكن ناي مانم هزب صدقي بالليل هزبي إثيوبيا I love you so much يا مارا هزبوش بدأم وداتشو على هني هزب تجرايون I love you so much انت تأيرت راها جريك أخافي أتقبي أخا وتروها جري سلزبل قدام النت هجري يدفتو أبزي ميديا سلزلنا كنت عزبت خنكونينا أفقري تعلق عين قطنينا سلب مفقاركم لا I love you so much نانبل إذا مفقار الزجن دم بمفساس خوني يقولون أنت خوين خدحان دحان كم يجركم كنت فقاروا كرئينا تم تجار حواتي تقبلكم مدل لكم نز فقري تقبلوه تم إرتراوي عن حواتي تقبلكم مدل لكم تقبلوه جيد عجامي قال لكم كنت صار رفق كين سمع زنا هيسمعك كين سمع قرب لكم رأيهم بعد فيلي نايت جراي بانديرا هذا بقولهم حفرت أنا ويا ذبل بقى حفرت يلا تمالي بعد فيلي فيديو خسمعوكم يا مسفيل مساعد الكاتو عندنا برد نايتون قالوا أوت فيديو أبدا دائما تلد الكاتو وزنه حفرت يلا ودت عباس تغدينه أمتي تنايت جراي تبانديرا كنتي أجيرو تغدينه أمتي اليوم كنتي أجيرو تغدينه أمتي تبانديرا نايت جراي لا بينا خنا أتو حذرنا وتسكفنا لمنا أتوسينا ما بينا أقول في البردو تفرسان تقاوي ناس حقي يوم تقاوي ناس حقي بليز تقاوي ناس حرز بلا انتريا حرز بلا
إذا فقد تأوج الله سلا تأوجت الله تقبل أنا مونيكايت أنا جن مس حزب محرة أي بأس مس حزب تجري أي بأس مس حزب إيرترا كأنا تين كم يجرا خباس مس حزب إيرترا أي بأس أبكون هجرين حزبين منجستين كوينة نممكات ندحر أي بلني بوليتيكا أي زاربني أي كلوني بوليتيكا وتايكون كم عن تزاش السوشيال ميديا قريلة الزارب كن رئيتها أميت الله سلازي هو أريو مو أريت ولو في الله يزون كدعت نما عمل كفلاي رئيتو يا أمي بوليتيكين يا خمسة يكون عمل كفلاي نجيركم سلازي هو أريو سخمك تم كدعت هو أريو سخم بقى حجي قرب بقى أنا حجي تاينا عرفتين أنا قبر وتم كدعت دنوركم حجي إيدكم هيكم ده تماريحكم ده لهم سروا ده صراحكم نحن نتقعنا كنا نتقعنا كلاتنا نم حرق متخوينا حانت متكل حانت علامات حانت بانديرا تقولنا له أجي نعنا بانديرا قم تفوزوا جيركاسي نساقط هاد الملك تحز تراك قوت تراك قوت تايزي ويقول واحد حمل إلا لكن أنا كم ملي أنا كنت تقرأ وايكم تراك قوت تراك قوت أنا كنت لا يفتحي ملايك أنا نعم أنا سيك أنا هو دغير ما ده قبلن وعمليني نامو حتى يدول عنده هو تراك قوت قريب أبكي ناتم فيستكيت كاتحولن قريب بدي أخذ كودو برا خير نقرأ نحنا كل زين بلكو أحواتنا هنا كون بالنحنا تراك قوت تقرأ يكون في الحوي أنا حافظك ويلكم برادا تقرأ دي فهم بس تقرأ وين إرتراو من كنتوز بحاسة ما شاء الله كيفا شكر يا بلو نوات هاي تجماله تراك قوت كنا تقعنا مورال ترينا نبي أقولنا هجرنا فينا كنصرحنا خميت سرعنا أخم ملكت نتهم بوليتيكيات هو أريجنايت والون مع بالكفلاي كاب جزء مختت حز مكة من السيف جيجاتات كله كلنا جيجاتات لنا سلازي هو ما أري خيط بحالكم من قد فقر السرحو أي لا في صومات مسبركينا حمد أي بأس مسبركينا حمد دب أسيا باللي مس إرترا وحوي دب أسيا باللي مس تجراوي دب أسيا باللي مس محراي دب أسيا باللي فقر انت سوقكم انت صحكم أبزا ميديا في إلى حلو فيها مالتي إيه أنت أنا بعدي بحردو محردو دبلك أنا كخلمه ما أنا أتحضر سواء سلسلة نخا وحالي فتخيت كن زجوري بالليل نتهز بإرترا سلامة وردلو سراويتنا هزبنا እግዚአብሔር ቆላሕታ ግበረሉ ስለዚ ደስ ትበለኩም ግበሩ ርኢቶና ይናሂምና ወትራዓወትና ሓፋሽና በልና አዛ ሶሻል ሚዲያ ንግዜ ከመይ ከምዚ ኸይድ ሶሻል ሚዲያ ክርኢና always I love you so much ለሰው ልጆች ሰላም ለሰው ልጆች ፍቅር ለሰው ልጆች ሰላም ባገር ሙሉ ባለም ሙሉ I love you so much አቃ ተንጥረን በል عيني ركنا عريخنا جبنا عبت وليا سرح الخيا تراك قوت عبد برتابور جوا على النار عبتنا يا الله هيك الغربة تراك عدي شغلة عريو طلبة عيت حبل ويانا يتبل تراك قوت عبد بتزولنا عالشمعة سلام تقنط سلامي عبد تراوي نضحك وميدا وين حقنا بين أرحى ويانا عاد غرماي تراوي إينا بليز تراوي إينا نعيش لأبعي شكوت ويانا يقول نبعان مثل وحشوا تراوي نضحك حرز بلا انتريا حرز بلا بلا كيف شكونا يمشى أرحى ويانا تجاري خايفة بحيلي سي أي تجربة أنا تجاري كنا تقرأي تعود من اللغة أنا اللي تمشي تجاري تعود أنت تجاري تعود برافو ريهم زي أحجي زي تقرأي تعود هاي بنتنا الله
إيه أنا قاعد بالعنا ناي سياسة قلقالي جيت تقرأي تعود سياسة بزمرحان اللي زخيلان أبوك تي تواقف على شام زم تواها قرشي كان يقول أنا تقرأي تعود دبل يا أخي برافو ما قلنا نسيني يسرق عليهم خالصهم وأتس خاصة بجي خلك أساسا خمسة يقلت أبي ناتند من تبارك حفظهم ما يحفظنا أتاسو نعاقا خيط كمان نسي نعاقا كما خاين تزارب أنا مسخ يزاربني لكن أنا متودقي نسي يزاربني برافو الله اسخا قدامي نجر كمون قلبت عيت بتاديك انا حنسا ايرترايتي بير انا جدني انا فلت اني خانت امثلك قلت كان انا خمس ودك عراي بروقات ازارفنا انا كي نود في حسب نود في راس كنت احمل تشارج ودي كريه كده ولا تشارج ودي اثني